عند التحسس من هذه المسألة اعلم أنك بعيد مطرود عن النبي صلى الله عليه وسلم. هذا الذنب يسمى ذنب عندي، لأن الميت الحقيقي هو الذي مات قلبه عن الإيمان. هذا السنن المهجورة اليوم الكافر والفاسق والمنافق والملحد وعابد البقر، لكن هؤلاء من أهل عالم الغيب، يذكرها أئمة أهل السنة والجماعة، يتناقلها أئمة أهل السنة والجماعة بالإسناد المتصل. هذا بعض من استغاث بالنبي صلى الله عليه وسلم للمغفرة ونحوها. يقول لك بعض خوارج السلفية الوهابية لا يغفر الذنوب إلا الله. لا الله العظيم، لا يغفر الذنوب حقيقة إلا الله، لكن أنا أستطيع فلان أجا يقول لي اغفر لي ذنبي، يعني عمل معي سوى خطيئة، سوى شيء يزعجني فقال اغفر لي ذنبي، هذا الذنب يسمى ذنب عندي أنا، وربما يكون ذنب عند الله تبارك وتعالى طالما أنه عصى. فهذا كلمة أنه يغفر له، أنا أغفر لك، أنا أسامحك، مش معنى أنني أمحو سيئاتك والعياذ بالله، أعفو عنك. اسمعوا، ذكر الإمام الحافظ من أهل السنة والجماعة أبو سعد السمعاني عن الإمام علي رضي الله تعالى عنه قال: قدم علينا أعرابي بعدما دفنا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ب3 أيام، فرمى بنفسه على قبر النبي صلى الله عليه وآله وسلم وحثى من ترابه على رأسه أمام سيدنا علي، وقال: يا رسول الله، قلت فسمعنا قولك، ووعيت عن الله ما وعينا عنك، وكان فيما أنزل عليك، ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما، وقد ظلمت نفسي وجئتك تستغفر لي، فنودي من القبر أنه قد غفر لك، يعني سمعوا صوت النبي صلى الله عليه وسلم من داخل القبر، فنودي من القبر إنه قد غفر لك. وعن محمد بن حرب الباهلي قال: دخلت المدينة فانتهيت إلى قبر النبي صلى الله عليه وسلم، فإذا أعرابي يوضع على بعيره فأناخه وعقله، ثم دخل إلى القبر فسلم سلاما حسنا ودعا دعاء جميلا، ثم قال: بأبي وأمي يا رسول الله، إن الله خصك بوحيه وأنزل عليك كتابا وجمع لك فيه علم الأولين والآخرين، وقال في كتابه وقوله الحق، ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما، وقد أتيتك مقرا بالذنوب مستشفعا بك إلى ربك، وهو ما وعد. ثم التفت إلى القبر فقال: يا خير من دفنت بالقاع أعظمه، فطاب من طيبهن القاع والأكم، أنت النبي الذي ترجى شفاعته عند الصراط إذا ما زلت القدم، نفسي الفداء لقبر أنت ساكنه، فيه العفاف وفيه الجود والكرم. وركب راحلته، فما أشك إن شاء الله إلا أنه راح بالمغفرة، ولم يسمع بأبلغ من هذا قط. وروى الإمام محمد بن عبد الله العتبي وهو أحد التابعين هذا الخبر، وزاد في آخره قال: فغلبتني عيناي. من الذي غلبته؟ الإمام التابعي الإمام العتبي. غلبتني عيناي فرأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم في المنام، فقال لي: يا عتبي، الحق الأعرابي وبشره أن الله قد غفر له. يعني تصور هذه الروايات يذكرها أئمة أهل السنة والجماعة، يتناقلها أئمة أهل السنة والجماعة بالإسناد المتصل. هذه الرواية منقولة بالإسناد المتصل من عدة روايات، ما أحد قال هذا شرك، ذريعة إلى الشرك، هذا لا يجوز، الدعاء لغير الله لا يجوز. يا أحباب، الاستغاثة بالنبي صلى الله عليه وآله وسلم من السنن المهجورة اليوم. الاستغاثة بالنبي صلى الله عليه وسلم يا أحباب هي كأنك تستغيث به في حياته. خوارج السلفية الوهابية يقول لك يجوز أن تستغيث بالحي الحاضر، النبي حي حاضر. كان فيما سبق حينما كان من أهل عالم الدنيا كان حي بجسده وروحه، اليوم هو من عالم البرزخ، من أهل عالم البرزخ، فهو حي بروحه وحاضر بروحه. فلما يأتي الوهابي الخارجي يقول لك لا يجوز إلا الاستغاثة بالحي الحاضر، قل له: أحسنت، بارك الله فيك، نحن لا نستغيث إلا بالأحياء الحاضرين. النبي حي وحاضر، والصالحين أحياء وحاضرين.
والأولياء والصالحين أحياء وحاضرين، فنحن لا نستغيث إلا بالأحياء الحاضرين، لا نستغيث بالأموات، لأن الميت الحقيقي هو الذي مات قلبه عن الإيمان، هذا هو الميت، وهذا لا يجوز الاستغاثة به إلا في عالم الحس، تستغيث به في عالم الحس، فيجوز أن تستغيث بالكافر والفاسق والمنافق والملحد وعابد البقر، تستغيث به في عالم الحس بأشياء محسوسة، لكن هؤلاء من أهل عالم الغيب، نستغيث بهم لأنهم من أهل عالم الغيب، ونستغيث بهم في أي شيء، في أي شيء، سواء في قضاء، سواء في جوع، عطش، طلب مغفرة، قضاء حاجة، مرض شديد، عقم، أي شيء، استغث بالنبي صلى الله عليه وسلم يأتيك النبي صلى الله عليه وآله وسلم ويقضي حاجتك. عندك تحسس من هذه المسألة، اعلم أنك بعيد مطرود عن النبي صلى الله عليه وسلم. أما إن زدت وقلت أنها شرك فاعلم أنك من المارقين من دين الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.